عاملين ايه النهارده؟ كويسين. النهارده معانا حلقه جديده ازاي نعمل قطر في لعبه ماينكرافت. دلوقتي داخلين على اللعبه ازاي، عشان انا وعدتكم المره اللي فاتت اني هعلمكم ازاي تعملوا قطر. ماشي، هعلمكم ازاي تعملوا قطر. دلوقتي يا جماعه هندخل، بس متنسوش اللايك والاشتراك بالقناه وفعلوا زر الجرس، واكتبوا في التعليقات عايزين ايه مننا تاني. ويلا ندخل جوه اللعبه. نوطي عشان ما نسمعكمش، عشان صوتي برضو يبان. دلوقتي يا جماعه الدنيا بالليل. فكيت البيت من الميه اهو، عملته هنا لسه البيت اللي من الميه اهو، زي ما وريتكم المره اللي فاتت. لا مش ده. وده البيت اللي من النار اهو. يلا يا جماعه دلوقتي هنعمل ازاي نعمل قطر، يعني قطر حلو وجميل. دلوقتي هننزل، مش عايزين منطقه فاضيه نعمل لكم قطر طويل وتستمتعوا بالمقطع. ايه ده يا جماعه؟ الدنيا عندي بايظه خالص. بص هنعمل كم متر مثلا من هنا لهنا. حلوه اوي المساحه دي مناسبه، بس طبعا عايز يعمل اكتر. انا هعلمكم ازاي تعملوه. اول حاجه تدخلوا على اللي تحت دي، تدخلوا هنا، تدوسوا على عامه المنظار اللي تحت ده، دوروا على اول حاجه. اهم حاجه لازم تلاقوا، لا ثواني، دوسوا على دي عشان اسهل عليكم، ودوسوا على دي بصوا دي اهو دي، دوسوا عليها. واول حاجه لو انت مهكر اللعبه جيب دي، لو انت مهكر اللعبه جيب دي كده وحطها هنا. لو انت مش مهكرها جيب دي وحطها هنا. وتاني حاجه عايزين دي، ماشي، وعايزين ده على حسب اللي انت عايزه ده، بس لا احنا عايزين فاضي. وكده يا جماعه هنقدر نعمل القطر. دلوقتي هنعمل كده، هنجرب بس الاول. لا مش دي تقريبا، مش دي، هي دي. هي دي مش فاهمها دي، استنى نجرب. دي انا مش فاهمها. بص انا هنعملها بشكل حلو، اهو. هنقدر نعمل كده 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 لحد بقى المساحه اللي انتوا عايزينها. طبعا لازم تكون منوره. بصوا دي كده مش منوره، كل ده مش منور. لازم نعمل كده عشان كله يتنور، عشان ايه؟ دي كهرباء، دي عامله زي الكهرباء. ولو ما نورتش خلاص مش عارفين تعملوا ايه، حطوا البتاع ده اهو. بصوا كده حطوه بالشكل ده. وطبعا لو عايزين تحطوا اتنين جنب بعض، يعني لو عايزين تقلبوها عادي. بص دي مش منوره، هنعمل ايه دلوقتي؟ هنعمل كده وهنعمل كده منوره. هنعمل قطر لحد هنا بس كده، بس نوسع برضو عشان ايه ما يحصلش اي مشاكل. وهنعمل كده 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 كده، يعني دي كأن البتاع بتاعت القطر، عارفينها يا جماعه؟ بتاعت القطر لما يقول لك خلاص كده ده اخر، اكيد كلكم عارفينها. دلوقتي طبعا خلاص عملنا دي. دي بقى البتاع اللي تحت خالص دي هنحط واحد بس كده، وهنركب وهنعمل كده وهنعمل كده. ايه رأيكم يا جماعة في المتعة؟ هنعمل، بص شوف انت مثلا عايز قد ايه ده، خلاص كده. ولو عايز تكسره اعمل كده بس كده، عشان ساعات برضو ايه بيهني، يعني بيدخل زي كده. بص بيدخل مش بيطلع، فانت تعمله زي كده بالشكل ده. بص انا زقيته بس جرى، طالما زقيته يبقى كده جرى. طبعا كده خلاص كده باظ هو. نعمل كده، طير يا وحش تريب. خلاص يا جماعه هو ده. طبعا وريتكم ازاي تعملوا قطر، طريقه ممتعه. ودلوقتي يعني طريقه ممتعه قوي للعمل القطر. ودلوقتي يا جماعه طبعا الفيديو قصير عشان ده مجرد قطر، يعني طريقه سهله، جدا. وكده خلاص خلصنا المقطع. هو ده القطر. لو عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناه وفعلوا زر الجرس، واعملوا لايكات طبعا. ولو انتوا عايزين برضو تبصوا طولوه اهو، طولناه. لو انتوا عايزين تطولوه يا جماعه بس كده. طبعا خلاص كده لحد هنا خلاص. طبعا لغوا الدنيا عشان كده خلاص المقطع. وقولوا ايه رايكم. وبرضو احنا ممكن نعمله تحت الارض، يعني بصوا لو عايزين اجربكم تحت الارض عادي اهو. مثلا هنا اهو، هنا في ميه اهو يا جماعه. هنا مثلا
بصوا هنعملوها ازاي، بس لازم نفتح فتحتين، هتفهموا ليه نفتح الفتحتين. نحط الشمع هنا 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 هنا، صح كده، ونحط الحديد هنا كده اهو بالشكل ده كده يا جماعة. طبعا اهو هنحط قطر، هننزل هنحط قطر وهنركب وكده خلصنا. وايه رأيكم في القناة، ايه رأيكم في الفيديو؟ ودعمونا باللايك عشان نتحمس ونعمل لكم فيديوهات اكتر واكتر. يلا السلام عليكم. دي 8 ثواني، نعمل دي بس الاول. يلا سلام عليكم.